السلام عليكم جميعا. مرحبا بكم عاوتاني في حلقه جديده من الدوسي ديال لابروفيزيونمون جيستيون دو ستوك. اليوم غادي نشرح لكم لو موفمون دي ستوك، وكيف ما كنا شفنا في الكور قلنا لو موفمون دي ستوك فيه ثلاثه ديال لي ميثود. فوالا، كاين لا ميثود فيفو، كاين لا ميثود ليفو، وكاين الكموب. اليوم غادي نقتصروا في هذه الحصه فقط على لا ميثود كموب باش نفهموها مزيان. وشنو كتعني اولا كموب؟ coût moyen unitaire pondéré. coût moyen unitaire pondéré يعني اننا كنحسبوا المعدل الموين اللي هو المعدل. دونك غادي نديرو تمرين باش نفهموا ما امكن هاد لا ميثود هادي. دونك في لو كو موين يونيتير بونديري عندنا جوج ديال لي ميثود كنا شفناهم الا كنتو عاقلين في الكور. كاين لو كميب فان بيريود ولو كميب ابري شاك كونطري. دونك حنا اللي كيهمنا بزاف هو لو كميب فان بيريود، حيت هو اللي غادي نشوفو في هاد التمرين. Donc, le thématique est un document 3, mouvement des stocks des lots de ramettes de papier à 4,80 grammes, référence. Donc, le même chose que nous avons ramettes de papier à 4,80 grammes. Et voilà, d'accord. Produit, désignation de produit ou la référence ديالو المرجعية ديالو هي هذه. دونك عندنا لي دات هنايا، كنلقاو هنايا لي دات خصهم يكونوا مرتبين إلا عقلتو، إلا ما كانوش مرتبين أنا اللي رتبهم، d'accord. Voilà, on a les opérations. Donc, on a le indice. Le indice stock de 12 lots à 170 dirhams le lot. De 4-10, bon d'entrée numéro 12, de 15 lots à 160 dirhams le lot. On a aussi le 12-10, bon de sortie numéro 1. Voilà, 001, de 20 lots. ديما لي سورتي غتلاحظوا واحد الحاجه ما كيعطيكمش لو بري يونيتير ديالو، حيت حنا خصنا نقلبوا عليه. 16-10, on a bon d'entrée numéro 13, 30 lots à 190 dirhams le lot. Le 21-10, on a bon de sortie de 26 lots. Je suis sorti à voilà. Le 23-10, bon d'entrée dial numéro 014, de 15 lots à 190 dirhams le lot. Ou finalement le 25-10, bon de sortie numéro 003 de 20 lots. Donc, السؤال هو كالتالي. Donc, les opérations مرتبين. تمرين سهل. دونك السؤال هو هذا. دونك établir la fiche de stock mais suivant كميب، هاي كتبين لك هنايا كميب فان بيريود. ومن بعد غيقول لك جوستيفي لي كالكول. غادي نشوفوا كيفاش غنخدموا. دونك عندنا قلنا في لو انديس هيا لا دات. دونك غنجي لهنا ونكتب لا دات لو 1 10. فوالا لا دات نكتب كاع لي دات اللي عندي. لو انديس، من بعد عندي لو 4 10، من بعد عندي لو 12 10 و لو 16 10. ونكتب هنا 12 10 وهنا 16 10. Ensuite, عندي هنايا le 21 10 ou le 23 10. 21 10 ou le 23 10. Ou finalement, عندي une dernière date اللي هي le 25 10. ونكتب هنا 25 10. دونك العمليه الثانيه اللي خصني ندير هو عاطيني هنا الفوق الا لاحظتوا مزيان ديزينياسيون دو برودوي ريفيرونس دو برودوي. دونك نمشي لهنا قلنا ديزينياسيون هو المنتوج. دونك غاميت دو بابي ا 4 80 غرام. دونك نكتب هنا غاميت بابي à 4 80 grammes. 80 grammes. نجي لهنا تحت منها كاينه ريفيرونس دو برودوي. دونك لا ريفيرونس هي 768. دونك نجي لهنا نكتب 768 768 صافي.
دونك انا عمرت هادو. دونك شنو بقى لي لي بون نيميرو، نكتب واش اونطري ولا سورتي ولا ستوك، ونكتب لي كونتيتي ولكن سويفون لو كوميب فان بيريود، نهار البال سويفون لا ميثود كوميب فان بيريود. دونك لا ميثود كوميب فان بيريود سي اون ميثود كي تري سامبل، ساهله بزاف. دونك غادي نبدا بلوبيراسيون الاولى، لو انديس عندي ستوك ديال 12 شتا 12 لو ا 170 درهم لو لو. دونك غادي نمشي لهنا وغادي نكتب كونتيتي ماشي في لونطري ماشي في السورتي، غنمشي ديريكتومون لو ستوك 12. فوالا دونك عندي 12 لو، داكوغ 12 لو، لا كونتيتي هي 12. شحال الثمن ديالهم؟ نرجع ديما نرجع 170 درهم لو لو. دونك نكتب هنا 170 ونحسب لو مونطون ديالي. لو مونطون ديالي هو شحال؟ دونك الا خديت لا كالكولاتريس ودرت 12 ضربتها في 170 غتعطيني 2040. دونك غادي ندير هنا ونكتب هنا 2040. غير اللي خصكم تفهموا واحد المساله اللي مهمه، هو هذا قبل ما يكون ستوك راه كان في الاصل اونطري، يعني نقدر نكتبو هنايا. دونك ملي كتجينا السلعه راه سي اون اونطري، ماشي كنحلو شركه ولا مقاوله وكنلقاو ديريكتومون لو ستوك، كنلقاو ديريكتومون لو ستوك. لا، ملي كنحلو الشركه كتكون خاويه، حنا اللي كنصاوبو، حنا اللي كنوضعو داك لو ستوك النهار الاول. ولكن منين كنجيبوه؟ بيان سور كنشريوه. دونك الا كنشريوه هاد لو ستوك غادي نعتبروه كوم ايطون اون اونطري. دونك نقدروا نحطوه هنا، وغادي نقول لكم من بعد علاش كنحطوه هنا. 12 170 نعاود نكتب نفس المعلومات. شحال الثمن؟ المونطون 2040. دونك هاد لو بون هذا نكتب النمره ديالو هنايا. هذا سي ان ستوك انيسيال، نكتب ما عنديش النمره، نكتب سولمون اس اي ça veut dire stock initial. فوالا ندوز لو 410. لو 410 ساهله. لو 410 بون دونطري نيميرو 12. دونك نكتب هنا بي او 012، نكتب بي او سيتادير بون دونطري بي او، داكشي يكون باين باش نبين المصحح بانني راه فاهم. 012 شحال الكونتيتي؟ الكونتيتي هي 15. فوالا باش من ثمن 160 درهم. دونك نجي لا بارتي اونطري، حيت بون دونطري بارتي اونطري. دونك 15 لا كونتيتي اللي هي 15 شحال الثمن ديالها؟ 160 درهم. دونك نكتب هنا 15 160 ونحسب الثمن. دونك ناخذ عاوتاني لا كالكولاتريس وندير 15 شحال 160 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 2400. دونك نجي لهنا ونكتب 2400 2400. دابا ما غنمشيش لو ستوك، حيت ماشي ميثود فيفو ولا لا ميثود ليفو، لا هادي كوميب فان بيريود. دونك غادي كاع العمليات اللي عندي هنا نحطهم، نبقى نحط غير العمليات. دونك العمليه اللي جايه موراها شناهي؟ سي ان بون سورتي لو 12 10. دونك نجي لهنا نكتب 12 10 كاتبينها، هاي 12 10 سي ان بون سورتي نيميرو 001 دو 20 لو. دونك نجي لهنا بون سورتي خصني نكتبو سورتي. دونك نكتب هنا بعدا بي اس. شناهي بي اس؟ بون سورتي، داكوغ 001 بي اس بون سورتي 001، داكوغ. ولكن ما نكتبوش في اونطري، نكتبو في سورتي. شحال عندنا؟ 20. دونك نكتب هنا 20، نكتب غير لا كونتيتي بوحدها ونرجع عاوتاني نكمل العمليه ديالي. نقص لو 16 10. دونك لو 16 10 شحال عندي بون دونطري 013 ديال 30 180 درهم. دونك غادي ندير بون دونطري 013 بي او 013 ونشوف شحال لا كونتيتي، داكوغ، حيت اونطري هادي 30 180 درهم. دونك لا كونتيتي في لي زونطري توجور لا كونتيتي هي 30 شحال 180 درهم، ونحسب لو مونطون. دونك غادي ناخذ لا كالكولاتريس ديالي، غادي ندير
عاوتاني 30 مضروبة في 180 غتعطيني 5400. دونك نكتب هنا 5400. غادي بشويه ايطاب باغ ايطاب، ولكن كنخدم على هاد لونطري. ديما كنبقى في لونطري، ما كنبقاش نقص لي سورتي، كنكتب غير لي كونتيتي بوحدهم صافي، حيت هذاك مي فان بيريود. دونك لو 21/10 غادي ندوز العمليه ديال لو 21/10. لو 21/10 اشنو قالوا لي؟ قالوا لي بون سورتي عاوتاني 002 ديال شحال؟ ديال 26. دونك غنمشي لا بارتي سورتي. لو 21/10 غندير بون سورتي 002 ديال شحال؟ ديال 26. دونك غادي ندير هنا 26، نمشي لا بارتي سورتي وندير 26. ما كتبوش في لونطري، كتبوا في السورتي. ولكن الثمن مازال ما لقيتوش، لاحظتوا الثمن ما تنعمروش، الثمن مازال ما لقيتوش، حيت هذاك مي فان بيريود تنسالي كلشي غير غنحسب. فوالا نمشي لو 23/10. لو 23/10 قال لك عاوتاني بون لونطري شتيه 014 15 لو 190 درهم. دونك ندير هنا بي او يعني بون دونطري 014 شحال لا كونتيتي نكتبو في لي زونطري 15 الثمن ديالو 190 درهم. دونك نكتب هنا 15 شحال الثمن 190 ونحسب لو مونطون. دونك ندير 15 ها هي 15 ناخذ لا كالكولاتريس 15 190 غتعطيني 2850. دونك نجي لهنا ونكتب 2850. اشنو بقى لي؟ بقات لي العمليه الاخرى بون سورتي 003 20 لو. بون سورتي 003 20 لو. دونك ندير بون سورتي بي اس، نكتب انا بي اس 003 نمشي لا بارتي سورتي ونكتب 20. دونك هنايا منين كنوصل لهاد المرحله هادي اش كندير؟ اول حاجه كنديرها دابا انا كملت هادي، دابا عاد كنمشي نحسب الكمي فان بيريود. فوالا دونك كيفاش كنحسبوا؟ العمليه بسيطه وسهله بزاف. غادي نجي لهنايا ياك، وغادي ندير واحد لا لين اخرى غادي نزيدها هكا، ما عطاوهاش لي ولكن انا غادي نزيدها، غادي نكتب عليها توتال. هي جوستيفيكاسيون توتال. دونك هاد التوتال هذا منين غادي نحسبو؟ غادي نحسبو تو سامبلومون من هنا. غادي نجمع لي كونتيتي، غادي ندير لا سوم ديال لي كونتيتي داكوغ و لا سوم ديال لي مونطون اللي عندي هنايا. دونك نحسبو بعدا لا سوم ديال لي كونتيتي. دونك عندي هنايا 12 زائد 15 زائد 30 زائد 15. دونك غتعطيني 72. دونك نكتب لا كونتيتي هي 72. هذا التوتال ديال لي كونتيتي 72. لي مونطون لا ميم شوز، تا هما ندير ليهم التوتال ديالهم. دونك ناخذ المونطون الاول 2040 نزيد عليها 2400 نزيد عليها 5400 نزيد عليها 2850. شحال غتعطيني؟ 12690. دونك نجي لهنا ونكتب توتال 12690. دونك من بعد دابا عاد غادي يمكنني هادشي باش نلقى الكمي بفان بيريود. دونك كيفاش غنلقاه؟ غناخد هاد 12690 غادي نقسمها على ياش؟ غادي نقسمها على لا كونتيتي اللي هي 72. دونك الا خديت لا كالكولاتريس وكتبت 12690 ها هي عندي، نقسمها على 72 غتعطيني 176.25. دونك هاد 176 ها هي 176.25.
فاصلة 25. هاد 176.25 اللي خرجت ليا هنا، هذا راه هو الكو مويان يونيتير بونديري فان بيريود. دونك هو باش غنخرج كاع هاد لي سورتي اللي كاينين هنا. دونك هنايا غنضرب شحال 176.25. هنايا كذلك غنضرب 176.25. هنايا كذلك غنضرب في 176.25. منين كنضرب في 176.25 دابا غيخرجوا ليا لي سورتي، يخرج ليا المونطون ديال لي سورتي. دونك 20 غنضربها في 176.25 غتعطيني 3525. دونك غادي نكتب هنا 3525. دونك هنايا لا ميم شوز، غنشد 26 غنضربها في 176.25. دونك 26 176.25 غتعطيني 4582.5. 4582.5. دونك هادي عاوتاني 20 غنضربها في 176.25. 20 في 176.25 شحال غتعطيني؟ غتعطيني 3525. 3000 بحال الأولى 3525. نكتبها في لابارتي مونطون، داكوغ، حيت أنا مزاحمين شوية، ولكن نكتبها في لابارتي مونطون. دونك دابا غادي نجي للستوك. دابا غنقاد لي ستوك. دونك هنايا عندي 12، هنايا عندي 15. دونك هاد 15 غتزاد على 12 حيت هادي اونطري، هذا ستوك وهادي اونطري. دونك شحال غتعطيني؟ غتعطيني 27. دونك غادي يولي عندي هنا 27. نورمالمون عندي 27، متفقين ياك؟ دونك هاد 27 خرجت منها 20، شحال بقى؟ خرجنا منها 20، شحال بقى؟ بقات 7. 7 باش غنخرجها باش من الثمن ديما كنخرجها بهاد الثمن هذا. هذا هو الثمن ديال اللي حسبت، داك هو الثمن باش اللي حسبت هو باش كنخرجها. دونك غادي نخرجها ب 176.25 ونكتب المونطون هنا. غادي نجي عاوتاني ل7 غنزيد عليها 30 غتولي عندي 37. 37 باش من الثمن غنخرجها ب 176.25. ولكن خصني نحيد منها 26 ديال لي سورتي. دونك غادي ندير 37 ناقص 26 غتعطيني 11. دونك غتبقى لي غير 11. دونك غادي نكتب 11 هنايا الا بقات ليا في الستوك باش غنخرجها ب 176.25 ونكتب المونطون ديالها هنايا. نضرب 11 في 176.25 نكتب المونطون هنا. دونك بقى 11 غتزاد عليها 15 هي 26. دونك 26 غنخرج منها 20 غتبقى ليا 6. دونك هاد 6 اللي بقات ليا في الاخر هو ستوك فينال باش من ثمن 176.25. ونكتب هنايا لي مونطون، نحسب شويه عليا ونكتب هنايا لي مونطون. دونك هذا هو سكون ابل كميب فان بيريود. تنتمنى انكم تكونوا استفدتوا معنا وفهمتوا شويه كومون رومبلي سكون ابل اون فيش دو ستوك بالنسبه للكميب فان بيريود. غادي نصاوب دي فيديو اخرين ديال لا جيستيون دو ستوك، ابروفيزونمون جيستيون دو ستوك، وغادي نعاود نصيفطهم لكم ان شاء الله باش توفقونا على الامتحان ونجيبوا نقاط عاليه بزاف. تنشكركم بزاف على الوفاء ديالكم وكنقول لكم على بروشين فيديو ان شاء الله.